مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير. جينا بفيديو جديد، اتمنى يعجبكم. راح نكمل الخياط مال فصال الدشداشه اللي فصلناها بذاك الفيديو. شوفوا بنات، هاي عندي موديل الرياضي، راح اخلي له تول. عاجبني اليوم اخلي الهاي القطعة تول. ايش قد تريدين تول؟ حسب انت راتش ترديها. انا راح انزل 4 اصابع واقص، راح انزل 4 اصابع. شوفوا هيجي. هواي بنات قالوا لي سوي لنا بالاشبار، احنا نعرف بالاشبار. هيك بنات والله انا اسوي لكم بالاشبار، بس شنو المشكلة؟ المشكلة بالاشبار انتم ما تتعلمون بها. اهم شيء القياس، يعني الشبر مالتي يمكن يختلف عن الشبر مالتك، تمام؟ يختلف عن غير وحده، فاني اشوف القياس اضبط شيء، وانتم كيفكم بعد. هسه شنو راح اسوي لكم؟ 4 اصابع. شوفوا 4 اصابع اقص الشكل اللي انت ترديه. شوفوا عيني بنات، هنا هاي قصيناها، هاي القطعة اللي قصيناها مال الصدر راح اعوضها بتول. اجيب التول مالتي، انا عندي هذا التول عاجبني اسوي به زيادات من الزوائد تبقى. شوفوا عيني، اجيب القصة مالتي على الطبقة مالتها بالضبط هيك تكون عندي، واقص على حسب الطبقة مالتي اللي قصيتها، تمام؟ بس اترك مسافة مال خياط، بس هاي نفسها بنات تنقص نفسها. بس انا ايش عاجبني بنات؟ شوفوا عاجبني هاي الزقرشه الموجودة للقرنص ابقيها. شوفوا خل ارهمها هيك بالضبط هيك. هذا المقرنص، هذا شو قاعد تشوفون المقرنص هذا عاجبني ابقيه انا. شوفوا بنات، شوفوا نقصينا هيك حسب القصة مالتك، بس ازيد مسافة الخياط. هسه مو راح نحن نخيطها، بس الخياط. هاي هم هنا الخياطة حيكون عندي. بنات فقط الخياط. اتمنى اذا وصلتي لهنا تخلين اللايك هسه وتشتركين بالقناة على ما تستفادين من الفيديوهات اكثر، وتصعد القناة ان شاء الله بدعمكم الي، وجاي اجاوب على كل تعليقاتكم اكتبوا لي اياها. شوفوا عيني بنات، هاي هسه نخيطها هيجي يصير عندي صدر. خل اعلق المكينه واجيكم. هسه بنات راح نقعد نخيط وياكم. بنات بالمناسبة راح نوفر اسوي ان شاء الله اذا الله راد قميص قياس خاص درجة اولى، اسعار مناسبة كلش مناسبة، قمصان وبناطير قياسات خاصة ان شاء الله، وانزل لكم نموذج من عنده. راح انزله على تيك توك، اما راح انزله ان شاء الله بنات. قمصان قياسات خاصة، قياسات خاصة قليلة موجودة، وحتى اذا تلقيها يا اما ما ترتاحين بيها، يا اما قصاتها لا تقولي لي حاضر، يا اما قصاتها عوجه. راح انطيكم واسويكم قمصان درجه اولى قياسات خاصة، تمام عيني بنات؟ وبناطير هماتين، طبعا قصات مريحه جدا، قياس يبدي من 50 وانت صاعده لل60 لل62. هاي القياسات كلها ان شاء الله راح اوفرها لكم. قمصان القماش نوعية درجه اولى، طبعا ما نشتغل بقماش مو زين، وبنفس الوقت بارد. بنات هسه راح نخيط التول مالتنا على القماش. اجي هاي التول عندي، شوفوا عيني ما اسحب القماش ابد، القماش ابد ما اسحبه بنات، وبترتيب امشي وارتب، ما اسحب القماش. شوفوا هاي عندي التول يجي ضبط هيك بالضبط. شوفوا عيني بنات، هواي يحيروني بالتعويضة مال صدر، أنا هسه سهلتها عليكم إن شاء الله. شوفوا هنا، هاي طبعا ما مكوية لا اوتي ولا over. شوفوا يعني شلون صار، وهاي على البساطة مالتها تعوضت over. هسه اجي هنا شنو اسوي؟ اشكل الردن مالتي، اجي اشكل الردن خياط عادي ما بي اي اشكال. تمام. شوفوا هنا الصدر شلون جمال مالته، التعويضة مالته كلش سهلة واتمنى تعلمتوها. هنا بنات شوفوا عوضت، خليت الدانتيل شوفوا قاعدة اعدل. طبعا هذا شوية دانتيل مزعج لأنه بيه فصوص. أشوفكم، شوفوا عدل على مود ما يطول الفيديو عليكم بنات. شوفوا شلون صارت عدل، كلش حلوة. هسه اجي اكف هاي over وكفة، او تريدين تخليلها قيراج انت براحتك. عندك الصدر مالتك، الصدر هذا يتخيط هيك بالضبط عندك. شوفوا بنات الجمال، شوفوا شلون جمال، شلون هيك يتخيط بالضبط. خلي اكملها على مود شنو الفيديو ما يصير هواي طويل عليكم بنات. تمام عيني. اسوي الردن الثانية هماتين، هاي عندي الردن الثانية.